اللي شاف هذا الفيديو هذا ينشروا على قدر الامكان. تحية كبيرة للامن وتحية كبيرة لهذه الجمعية اللي ناضت تنقي هاد التافهين من الميديا. يعني بزاف ديال المحتويات اللي كيكرفسوا هاد البلاد واللي كيشوهوا هاد البلاد واللي عاطين واحد الصورة كحلة لهاد البلاد. تحياتي كبيرة للامن وهاد الجمعية اللي كاينه هاد الحملة التطهيريه لهاد الموسخين. هادو غير موسخين ديال الميديا، ها اللي داير محتوى ببنته، ها اللي داير محتوى بمرته، ها اللي ولا كيبين العرا، ها اللي ولا كيطيح الهضره. راه ولينا كنحشمو نشدو التليفون قدام ولادنا ووالدينا ونهزو نطلعو في الفيديوهات. ضروري ما خصك دير داك المسامر في ودنيك، حقاش ولينا عارفين بان هادشي ولا فيه غير الوسخ. قسما بالله الا غير الوسخ. كتكون طالع كتفرج كتسكرولي في الفيديوهات حتى كتسمع شي هضره طايحه، قسما بالله الا حتى كتسمع شي هضره الا طايحه. تنقول لك داك الشيء التكرفيس والله العظيم. المزيد من هذا الشيء هذا تنقيو بلادنا من الوسخ. هذا راه كيقولوا له غير الوسخ. دابا بحال الياس المالكي، بحال مونينيك، ادم بن شقرون، بحال بزاف ديال بحال هاد الناس هادو، بحال داك امهم نعيمه. الوسخ ديال الميديا هو هذا. ما كيديروش شي محتوى هادف ولا كيديروش شي محتوى اللي هو مزيان وتصنت عليه وتستافد منه. ولكن المشكل الكبير كاين في ال public اللي متابع هاد الناس هادو، الكونطات ديالهم عامرين، اللي عنده مليون، اللي عنده جوج، باش بالمغاربه اللي كيشجعوا التفاهه. zéro تفاهه في بلادنا. وتحياتي كبيرة للامن وتحياتي كبيرة لهاد الجمعية هذه وتبارك الله عليكم.